اللهم ارحم ضعفنا وأمن روعنا وأسعد قلوبنا وفرج همومنا وارزقنا صبرا جميلا ومن بعده أجرا عظيما، وارزقنا قلبا خاشعا وعملا صالحا وعفوك وغفرانك ورضاك والجنة. يا من تسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرنا وعلانيتنا، من نقصد وأنت المقصود، ومن نسأل وأنت صاحب الكرم والجود. يا من يتوكل عليه المتوكلون وإليه يلجأ الخائفون وبكرمه يتعلق الراجون. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد.